السلام عليكم اعزائي اصدقائي واهلا بكم في فيديو جديد. تخيل ال YouTuber السوري يصير عمره 80 سنة، كيف راح يكون شكله يا ترى؟ اليوم الفيديو عن ال YouTuber السوري لما يصير اشكالهم، لما يصير اعمارهم 80 سنة. طبعا انا جمعت الصور زبطتها في برنامج اشتغلت عليه، شلون شكل ال YouTuber بيصير وقت بصير عمره 80 سنة. طبعا انا هدول ال YouTuber كلهم بحبهم وجمعت لهم صورهم وراح اعمل عليهم ردة فعل، راح نعمل ردة فعل مع بعض يا جماعة. بتمنى من كل شخص عم يشوفني جديد لا ينسى الاشتراك وشغل زر الجرس مشان يشوف كل جديد، والشخص المشترك بالقناة لا ينسانا من دعمه بزر ال like. واصدقائي خلونا نبلش وناخذ اول صورة ويلا. طبعا اللي بحبهم بحبهم اهلا وسهلا، وخلي يعلق تعليق لائق، يعني فرجينا شلون اهله مربينه، واللي ما بحبهم لا ينزل يسبسب عندي يا جماعة، الله يرضى عليكم. واذا حبيت لا تشاهدني، واذا بدك حط لي dislike، يعني اذا ما عجبك الفيديو ما عندي اي مشكلة، بس مسبسبه ما مسبسبه، كلام ما طالع نازل ما حلو لطفا يعني من الجميع. راح ناخذ اول صوره، هي بيسان، هي بيسان على وضعها الحالي. okay، هي بيسان على وضعها الحالي، شوف شلون شكلها. هلا راح نحن راح نحولها على الصورة الثانية. هي شكلها لما يصير عمرها 80 سنة. تحياتي لبيسان ولمحبين بيسان. انا ما عم بعمل شيء مسخرة، بس انه ردة فعل هيك كيف راح يصير اشكالهم. طبعا انا جربت على حالي، طلع شكل كثير بشع، ما نزلتها. طبعا راح ناخذ الشخص الثاني اللي هو ساري جاد. هذا ساري جاد شكله هو بهالوقت الحالي. تحياتي يا ساري جاد، YouTuber عظيم، فنان رائع، بيعمل reaction على فيديوهات كثير رهيبة، بتشكرك. هلا راح ناخذ الشخصية الثانية لما يصير عمره 80 سنة. هي لما يصير عمره 80 سنة، لما يصير عمره 80 سنة كيف راح يكون شكله؟ طبعا البرنامج يعني مجرد برنامج لا أكثر ولا أقل. راح ناخذ ال YouTuber اللي بعده محمد جواني. هذا شكل ال YouTuber محمد جواني لما بيصير، بيكون عمره هلا بالوقت الحالي، عفوا هلا ما بكون الوقت الحالي، وشكله وقت بصير عمره 80 سنة. هاي شكله وقت بصير عمره 80 سنة. تحياتي محمد جواني. طبعا يا جماعة برجع بقول هذا برنامج لا أكثر ولا أقل، بس هيك حبينا نعمل ردة فعل مع بعض. ناخذ الصورة اللي بعدها. هذا مرسال، هذا مرسال يا جماعة، صديق جواني وصديق بيسان، هذا صديق الاثنين. شكله هذا الحقيقي حاليا، وشكله لما يصير عمره 80 سنة. هذا شكله وقت بصير عمره 80 سنة. والله كبرتك حلوة. بخير ربكم. هلا بناخذ ال YouTuber اللي بعده. ما كترت YouTuber انا، بس يعني مشان الفيديو ما يصير طويل كتير. راح ناخذ ال YouTuber محمود بيطار. هي محمود بيطار شكله الحالي على راسي. وهلا راح ناخذ صورته لما يصير عمره 80 سنة. هي صورته لما يصير عمره 80 سنة. كبرت بتضحك والله العظيم شغلة. هلا بناخذ الصورة اللي بعدها. يا ترى لمين راح تكون؟ لمين لمين لمين؟ ها؟ لياسمين تيكت. ياسمين تيكت هذا الشخص شخصيتها الحالية. هاي بتطلع مع وسام تيكت. هاي شكلها حلوة بس حيطة عدسات. هلا راح نحط صورتها لما بصير عمرها 80 سنة، وهي شكلها لما بصير عمرها 80 سنة. ايش هالكبرة يا حرام. اذا عم شوفوا حالهم عندي، يلا اذا حدا عم يشوفني كثير كثير الضحك. انا حطيت الصورة لإلي، انا كثير تعبت، خفت، شلتها، بطلت، مسحت البرنامج حتى ما بدي. ناخذ ال YouTuber اللي بعده. زوروا مين؟ مين؟ هي ال YouTuber الشهير. هي شكلها الحالي، هي YouTuber يعني مبدع مبدع، برافو عليها. هاي شكلها الحالي حاليا، وشكلها لما يصير عمرها 80 سنة. هاي شكلها لما يصير عمرها 80 سنة. كبرتك صعبة صعبة. هلا راح ناخذ ال YouTuber اللي بعده وسام تيكت. انا من متابعين وسام تيكت، بحبه كثير. هذا شخصيته الحقيقية هلا حاليا، و بحبه لهالزلمه، سبحان الله، يعني من زمان من زمان كثير بتابعه. راح ناخذ صورته لما بصير عمره 80 سنة. هاي صورته لما بصير عمره 80 سنة. كبرتك كثير كثير بشعة. الله يكون بعونك. شيء حلو، برنامج كثير كثير رهيب يا جماعة، الله باقيكم. الله راح ناخذ معنا اخر YouTuber، هذول ال YouTuber كلهم اخذناهم سوريين. هلا هذا ال YouTuber او هي ال YouTuber ما هي سورية. هاي صورته في الوقت الحالي، هاي صورته في الوقت الحالي. وكيف راح تكون كبرته؟ هاي نور، وهي صورته لما يصير عمره 80 سنة. كثير كثير مرعبة، كثير مرعبة. طبعا يا جماعة بنرجع بنعيد، هذا برنامج يعني كله حكي فاضي، بس حبينا راح نعمل ردة فعل مع بعض. طبعا اصدقائي هدول ال YouTuber اللي انا بحبهم بتابعهم. طبعا اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا تعليق مشان نعمل ردة فعل على غير YouTuber على نفس البرنامج مثلا او على غير شيء. ولهون بكون خلص الفيديو. شكرا لحسن المتابعة، والى اللقاء في فيديوهات جديدة، والسلام عليكم.